خالد أنيب، مولود في مدينة مراكش. أنا الحين رئيس تنفيذي بتاع شركة أبو ظبي الوطنية للفنادق. شركة أبو ظبي الوطنية للفنادق هذه الشركة شبه حكومية، فبنشتغل في مجالات متعلقة ومرتبطة بالضيافة. فنملك فنادق في مدينة أبو ظبي، مدينة العين، في دبي، وعندنا بعض الفنادق في مصر. من الفنادق اللي عندنا في أبو ظبي اللي هما الريتز كارلتون والبارك حياة والشيراتون والهيلتون، فبنشتغل مع كل الشركات العالمية. وعندنا شركة محلية لإدارة الفنادق في أبو ظبي وفي مدينة الفجيرة. بالإضافة إلى ذلك عندنا قطاع المواصلات، فقطاع المواصلات يشمل التكاسي اللي في أبو ظبي، ويشمل الباصات والليموزينات والرينت الكار، سيارات الأجرة. بالإضافة إلى المواصلات عندنا قطاع التجزئة في مدينة أبو ظبي، وعندنا قطاع التموين في أبو ظبي. ذكريات جميلة، وهذا أعتقد كل شخص ذكريات الطفولة بتكون عادة ممتازة. فمدينة مراكش تتميز بالثقافة وبالنشاط اللي معروف عليها وبالضحك المراكشي. فأنا من في الدراسة بتاعتي الابتدائي فدرست في عدة مدرسة، لأنه كانت العائلة بتتحول من مكان لمكان. فالحسن الثاني، بن عباد، لالا مريم، يعني ما شاء الله ما خليت مكان اللي ما درست فيه أنا في مراكش. من الذكريات في مراكش أنا كنت بلعب بهوى الموسيقى، فكان عندنا أوركسترا. احنا من أول اللي كنا نلعب الموسيقى الغربية مع أصدقاء، واحد منهم للحين باقي في نفس المجال. فكنا بالإضافة إلى الدراسة كنا بنلعب الموسيقى هذه، وكنا يعني من الناس اللي عندهم جماهير في مدينة مراكش. وكانت مرحلة يعني زي ما قلت ذكريات جد ممتازة. ما كانت فكرة ولا كان فكرة الإنسان شو حيكون عنده مستقبل. احنا كنا نعيش اللحظة بس. الجو بتاع مدينة مراكش والأصدقاء وزي ما قلت الموسيقى والدراسة مع بعض كان جو لطيف، ولا الإنسان يفكر ولا هجرة ولا شيء. من بعد أنا اشتغلت في فنادق كموسيقي مع مجموعة إيطاليين. فكان ذاك الوقت يجيبوا مغنيين من أوروبا ومن كل مناطق، من إيطاليا ومن فرنسا. فبحكم هذه العلاقة والموسيقى فصار عندي علاقة مع هذا الناس، فرحنا كمجموعة نلعب الموسيقى في باريس فمن ذاك الوقت بلشت العملية الهجرة. فكان الهدف من الهجرة عشان الإنسان يستمر في المجال الموسيقي. فهاجرت لفنلندا في سنة 1989. فاستقرت في فنلندا واشتغلت في فنلندا كموسيقى. ومن بعد الموسيقى خديت عملت تجارة، محل تجاري. ومن بعد دراسة، إنه كانوا صراحة الإمكانيات جد متوفرة، لدرجة لأنه كان ذاك الوقت الدولة الفنلندية تدعمنا
ماليا عشان ندرس. فأنا خديت هذا كفرصة وكملت الدراسة بتاعي. ومن بعد جاتني فرصة عشان أشتغل في المغرب، أرجع للمغرب في سنة 1995. فرجعت لمراكش كمدير ترفيهي في فندق، ذاك الوقت كان بولمان، من بعد صار سوفيتيل اللي هو الحين أعتقد فندق، أعتقد الموفنبيك لو ما أعرف. فخلاص صرت في مجال الفندقة، ومن بعد طاحت فرصة، جات شركة أكور خذت الفندق ذاك الوقت. وأكور بما هي شركة عالمية اهتمت في الناس اللي كانت عندهم رغبة في التواصل مع هذا الشغل، فمنحونا فرص دراسة. فكانت يعني بالإضافة إلى الشغل كان فيه يعني تكوين، نسميه تكوين متواصل. ففي سنة 2001 أنا اخترت ما بين الأصدقاء اللي كنا نشتغل في شركة أكور لشيء اللي بيسموهم الفيفيي في فرنسا. فهذا عبارة على دروس يعني متواصلة في باريس، في الأكاديمية بتاع أكور في باريس. صراحة كانت تجربة جد ممتازة لمدة سنة. طبعا كل مصاريف الدراسة على حسب شركة أكور. وهذا كان الهدف، يهيئوا ناس عشان يصير ياخذوا يعني مراتب إدارية شوية أكبر. فاغتنمت هذه الفرصة. ومن بعد لما رجعت من هذا السنة الدراسية في فرنسا، شركة أكور طلبت مني أروح أعمل افتتاح فندق في السعودية. رحت للسعودية 2004، فعملت الافتتاح بتاع هذا الفندق. كان الحمد لله ناجح، كانت تجربة ناجحة. ومن بعد رحت كمدير عام في فندق في البحرين لمدة 3 سنوات. ومن بعد كده رحت كمدير عام لسوفيتيل في دبي. ومن بعد تركت شركة أكور، جاتني فرصة مع شركة البنيان تري، ورحت اشتغلت كمدير عام مع شركة البنيان تري. ومن بعد اشتغلت كمانجين دايركتور مع شركة الحكير، عبد المحسن الحكير بالسعودية. فعبد المحسن الحكير هذه كانت لي أول تجربة أشتغل مش كمدير عام فندق، بل كمدير عام شركة بتملك عدة فنادق. وكنت أنا اللي مسؤول على تنمية هذه الفنادق وتنمية الشركة بشكل عام. فكانت مدة 5 سنوات، وكانت تجربة الحمد لله ناجحة. وهذا أعطاني اسم في الخليج، أعطاني تجربة، لأنه أنا كنت من المؤسسين اللي دخلنا الشركة في البورصة بتاع الرياض. فهذه اكسبوجر كانت ممتازة بالنسبة لي وللشركة بشكل عام. فمن بعد جيت أنا هنا كرئيس تنفيذي، وهذا أول منصب أنا كرئيس تنفيذي في الكارير بتاعي في المهنة، ونتمنى إن شاء الله نزيد للأمام. الصعوبات هي لابد من الصعوبات في الأول، يعني ما في شيء. الإنسان زي ما تفضلت يعني لما تغير من محل لمحل فالأمور كثيرة بتتغير. فالإنسان لازم، أنا بقول للناس لازم الادابتابيليتي تكون عنده قوية، يتأقلم مع الأجواء على الناحية العائلية الاجتماعية، على كل شيء. فصعوبات طبعا في الأول صعوبات. كيف تتغلب على هذه الصعوبات؟ الهدف، لازم يكون عندك الهدف واضح، ولازم يكون عندك طريق عشان توصل للهدف مرسوم واضح، والإنسان بيشتغل على ذاك الهدف. فذاك الهدف ما بتحس بديك الصعوبات، يعني بتتغلب على الصعوبات لو رسمت الطريق صحيح وعندك هدف
أهم شيء يكون هدف، مش أنت بس جيت وما عرفش يعني شو المرحلة الثانية. فهذا أعتقد من الأمور اللي بتغلبك على الصعوبات. هو الإنسان إحنا مسلمين وبنآمن بالمكتاب وبنآمن، لكن الإنسان بيآمن بالشغل بعد، يعني ما في شيء بدون شغل. فترسم الهدف، لكن الهدف لازم يكون في متناول الإنسان، مش يكون هدف اللي هو خيالي. بعد الإنسان لازم يرسم هدف على حسب طاقته، على حسب هذا. فالإنسان لما يرسم ذاك الهدف ويعمل الشغل بدون شك حينجح فيه، ما في إشكال يعني. أنا حسب تجربتي الحمد لله ما كان في أي صعوبات. طبعا في ذاك المسار بيكون فيه شوية، بس الإنسان ما ييأس، يعني ما في شيء اللي هو 100% يعني. لا، حيكون في شوية صعوبات وشوية كذا، بس الإنسان ما ينسى ذاك الهدف ويتم على الشغل بتاعه ويوصل إن شاء الله بدون إشكال. شوف، أنا أول شيء صار لي الحين سنة وشهر وأنا في هذه الشركة. الهدف الكبير أول شيء بيكون عندك أهداف يعني عشان توصل للهدف الكبير. فالهدف الأول كان بأنه يعني النتائج بتاع هذه الشركة تكون ممتازة، لأنه في رهان بالنسبة للشركاء اللي هم المستثمرين. فالحمد لله توفقنا بكل الحمد لله يعني على هذه السنة، رغم الصعوبات اللي بتعرفوا بالخليج الحين في صعوبات اقتصادية. فالحمد لله نتائجنا من أحسن النتائج هذه السنة، وهذا الهدف الأول اللي كان عندي. والحين طبعا هذا عشان الأهداف الثانية يعني. فإحنا الحين بنشتغل على استراتيجيات للشركة، استراتيجيات خلال هذه السنة اتضحت بأنها ناجحة الحمد لله، والمسار إن شاء الله يعني متكمل بإذن الله يعني. أنا صار لي الحين تقريبا أكثر من 10 سنوات وأنا في الخليج بشكل عام، ولاحظنا في أنه تحسن للسمعة للمغاربة، وهذا التحسن بيجي بنوعية المغاربة اللي صاروا الحين يكونوا في الخليج. فالحمد لله صار الناس يعني عندهم سمعة ممتازة لأنه بيشتغلون. فالحين المغاربة صاروا من بين الناس اللي هم مطلوبين في الشركات يعني، وهذا شيء جديد. مثلا الشركات من قبل كان أول شيء اللبناني أو الأمريكي أو الأوروبي أو كذا، بس لا، الحين في الحمد لله مغاربة اللي هم فرضوا وجودهم. لكن هذا طبعا ناس دارسين وفاهمين ونتجوا يعني في الآخر. هذا مجتمع يقيمك على نتائجك يعني. فبالتالي لا، الحمد لله السمعة المغاربة ممتازة الحين في الخليج.